السلام عليكم، معكم ياسمين عماري في واضح. اليوم عندي بزاف حوايج نقولهم لكم وعندي جديد، donc follow me. اليوم اختاريت نجي في مونمارتر Sacré-Cœur. هاد l'endroit يعجبني بزاف على خاطر انا شعبية ونحب الناس، وكاين بزاف الغاشي هنايا، et surtout كاين بزاف les artistes. هاد البلاصة y a de la vie، y a une âme et je me sens heureuse. من نكون هنا نحس روحي كلي شغل راني في الجزائر ولا راني مع الحومه، راني مع la famille. واش راك تخمم؟ تبلي راك مهموم. خبرني خبرني راني حداك، قولي قولي شخضاك، ودنداني وداني دان ودنداني دانا. Alors هي في الحقيقة هودت ل Alger باش نتورني كليب مع جليل باليرمو. جليل باليرمو ما قدرش يفوت معنا الكليب، il a eu à la dernière minute un empêchement et voilà. انا ما حبيتش نهود ل Alger ونبقى هكا les bras croisés. Le problème c'est que j'avais pas de chanson، ما كانتش عندي غنية واجدة و enregistrée في استوديو. كي ندير كتبت un autre scénario avec le même décor اللي كنت رايحة نديره مع جليل باليرمو. بصح سكاتك حس حرم عليا النوم، خبرني خبرني راني حداك. يعرفوا بلي هاد الكليب ندار بلا اغنيه. من بعد عادك le lendemain مي كملنا le clip سجلت الاغنية مع زينو قندور في استوديو، و franchement بالك لو كانت عندي الاغنية بالك le clip ما كانش رايح يخرج كيما خرج اليوم. تبلي راك مهموم، قلبي راه دم، قولي وين راك تهوم. نجم نقول بلي اليوم je suis fière de moi. J'ai jamais été fière de moi parce que انا perfectionniste، نحب toujours كتر، je suis dure envers moi-même et je pense que c'est pour ça qu'on peut réussir. Avec des fois ننسى روحي، كنت نتمشى في surtout في باريس نتمشى ونغني، même نكون في la voiture تاعي نغني، ندير concert غير بيني وبين روحي. خبرني خبرني راني حداك، قولي قولي شخضاك، خبرني خبرني شكون داك، صوت روحي انا هداك. في رمضان كاين جديد، كاين بابور لوح في شروق تيفي، وين لعبت ام تاع طفله مريضه بال cancer. Voilà c'est bon، طاح الليل. ان شاء الله تكونوا جوزتوا معايا وقت شباب. راني فوت معكم كاع la journée وحكيت لكم كاع واش قدرت نحكيه. الا عندكم des questions n'hésitez pas à écrire في les commentaires وان شاء الله نعاود نجاوبكم. Merci beaucoup واضح، ميرسي جمهوري الكريم، نحبكم، تشاو. قولي قولي شخضاك، خبرني خبرني شكون داك، صرت روحي انا هناك، خبرني خبرني خبرني.